السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايب لكم حاجة هتبسطكم وهقول لكم على طريقة ازاي تحصل بيها على اشتراك مجاني من شات جي بي تي 5 المدفوع مجاني. مش كده وبس، وده لحد 2027 وبدون اي شيء خالص او فيزا. ولكن في البداية ما تنساش اللايك ومشاركة الفيديو ده على اوسع نطاق علشان الكل يستفيد. واللي لسه مشتركش منتظر ايه؟ يلا اشترك بسرعة علشان تستفيد من كل اللي بنقدمه هنا على القناة. وتعالوا ندخل في التفاصيل علشان ما اطولش عليكم. اول حاجة هتفتح المتصفح بتاعك سواء كان جوجل كروم او اي متصفح انت شغال عليه. وعلى فكرة الكلام اللي هنقوله النهاردة ده ينفع لأي جهاز سواء ايفون او ايباد، لان الخدمة بتكون متاحة على الايميل والطريقة اللي هنوضحها دلوقتي. بعد ما فتحنا المتصفح هنبدأ نكتب في المتصفح كلاود فار تمب ميل CLOUD فار تمب ميل. هي ظهرت معاك اهي، يبقى كلاود فار تمب ميل. هنبدأ نختار اول اختيار. هتظهر معاك صفحة بالشكل ده، تمام كده؟ طيب هنلاحظ عندك حاجة هنا اسمها create a new email، تمام كده؟ نبدأ نضغط عليها وبعدها نيجي في المربع اللي ظهر قدامنا ده وهنبدأ نكتب أي حاجة اللي هي هننشئ بها ايميل جديد. يعني مثلا ممكن نكتب اسم القناة بتاعتنا اللي هي فكرة اونلاين FEKR اونلاين. طبعا ممكن حضرتك تكتب اي حاجة وهنخليها مثلا 2026، يبقى فكرة اونلاين 2026، تمام كده؟ وطبعا متاح لك تكتب لحد 30 حرف، فانت هتكتب اي حاجة هنا وبعد كده ركز بقى في الحاجة اللي جاية. المربع اللي جنبها هنبدأ نضغط عليه، هتلاقي ظهر عندك اكتر من اختيار. هنختار الاختيار اللي هو رقم 3 اللي هو ERZI.me. وليه احنا اخترنا الاختيار ده؟ عشان نحول الايميل الوهمي اللي احنا هنعمله ده الى ايميل تعليمي، تمام كده؟ طب نيجي بعد كده اضغط على create new email. بالنسبة للرسالة دي بنقفلها عادي خالص، ما فيهاش اي مشكلة، مش هنحتاجها. بعد كده نرجع نضغط على حاجة اسمها ميل بوكس، تمام كده؟ ليه؟ لان هيجي لنا ميل دلوقتي زي ميل تأكيدي هيظهر معانا في المكان ده، تمام كده؟ لحد هنا اظن الخطوات سهلة وواضحة وما فيهاش اي مشكلة. طيب في الصفحة دي احنا عايزك تلاحظ حاجة، ان الايميل اللي احنا عملناه موجود فوق اهو، فكرة اونلاين 2016 @erzi.me، وقصادها كلمة كوبي. هاخد نسخة منه كوبي، تمام كده، وهحتفظ بيها عشان هنحتاجها. طبعا هنفتح صفحة وورد ونحاول نحتفظ بالايميل اللي احنا خدناه نسخة كوبي عشان ممكن نحتاجه بعد كده. وبعدها نفتح صفحة تاني من المتصفح بتاعك. اهم حاجة ما تقفلش الصفحة دي، خليها مفتوحة، تمام كده؟ نفتح متصفح جديد ونبدأ نكتب في الصفحة الجديدة او في علامة السيرش شات جي بي تي فور تيتشر. شات جي بي تي فور تيتشرز. وهنبدأ نضغط على أول اختيار. بعد ما ضغطنا على أول اختيار هنضغط على ساين اب فور فري. هتظهر معاك صفحة بالمنظر ده. طبعا ما تختارش أي اختيار من الاختيارات الموجودة فوق، ولكن هنبدأ أضغط على إيميل أدرس ونحط هنا الإيميل اللي احنا خدنا منه نسخة كوبي، اظن احنا فاكرين. نضغط على كونتينيو. بعد كده طلب منك اللي هو الباسورد. طبعا هنكتب اي باسورد، ممكن اخد نفس العنوان ده واحطه عادي خالص جدا، او اي باسورد انت محتاجه. طبعا اهم حاجة لما تيجي تكتب الباسورد بتاعك لازم تراعي فيه لو حرف كابيتال وحروفه سمول بالاضافة الى ارقام ورموز، تمام كده؟ بعد كده اضغط على كونتينيو. هنا طلب منك كود.
هنرجع تاني بقى للصفحة بتاعت كلاود فير تمب ميل، وهنعمل ريفرش للصفحة دي تاني. هتلاقي في رسالة جات لك من اوبن اي اي، وادي الكود بتاعك اهو. تروح واخده نسخة كوبي وراجع تاني للكود وبيست وكونتينيو. طبعا طلب منك هنا الفول نيم، الاسم الكامل، فاحنا ممكن نكتب نفس العنوان بتاع الايميل بتاعنا اللي هو هنقول فكرة FEKRA اونلاين 2016، وتاريخ الميلاد طبعا هكتب اي تاريخ، ممكن يعني في بداية 2000 او 1999، فنكتب 1 هنا مثلا 12 و1999 واقول له ايه كونتينيو. طبعا هنا بيقول لي في مشكلة بس في الاسم بتاعك، فاحنا ممكن نشيل الرقم ده واقول له هنا ايه كونتينيو. طبعا هننتظر بس لحد ما بيعمل الاكونت. بص بقى هنا عندك ايه شات جي بي تي فور تيتشر. طبعا هنا هضغط على اوكي ليتس جو. طبعا هعمل اسكيب لاي حاجه تظهر معاك بعد كده. هنا هقول له سكيب. بص بقى هنا عندك ايه اصبح شات جي بي تي فور تيتشر 5.2 اللي هو اصبح عندك حساب مجاني على شات جي بي تي. وطبعا الحساب ده هيشتغل معاك لحد شهر 6 2027، وهتلاقي عندك من تحت الاسم بتاعك اللي انت سجلت بيه اللي هو فكرة اونلاين، وتبدأ تعيش بقى وتعمل كل شغلك عليه من خلال الحساب الرسمي اللي هو مجانا كامل وكأنه مدفوع. وانتظرونا في فيديوهات جديدة تعليمية، وما تنساش تشارك الفيديو ده مع كل زمايلك وعلى صفحاتكم على السوشيال ميديا علشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.